السلام عليكم أساطير HD أكشن. بطل فيلمنا النهاردة شاب طيب جدا، لكن في يوم بيخطفوا مراته وبيتهجموا عليها قدام عينيه، ومن هنا بيقرر إنه ينتقم من اللي عمل كده ويقضي على أي حد يقف في طريقه. بيبدأ فيلمنا مع الهاكر ريك واللي بيجيله فيديوهات وهو قاعد لمراته وهي مخطوفة، بيحاول يتواصل مع اللي خطفها لكن بيفشل، فبيقرر انه يستعد بالعتاد بتاعه علشان يروح يشوف مين اللي خطف مراته. واثناء ما كان ريك رايح اتجاه احد تجار الممنوعات اللي اكيد يعرف حاجة عن الموضوع، بيكون الشرطي المتخفي مايك موجود عند التاجر ده وبيحاول يشتري منه بضاعة علشان يمسكه متلبس، وبيتابع مع المساعدة بتاعته ستايلز عن طريق الكاميرات. لكن فجأة وبدون مقدمات بيوصل ريك للمكان وبيفضل يضرب النار على كل الموجودين وبيخلص عليهم بمنتهى الشراسة هو وأتباعه. وبيدخل للتاجر وبيسأله عن مكان مراته، فبيخاف التاجر وبيقول له إنها مع شخص اسمه إيدي. وهنا بيظهر مايك اللي بينجح إنه يخلص على واحد من أتباع ريك، فبيتعصب ريك وبيفضل يضرب النار ناحية مايك وبياخد بعضه وبيجري لأن الشرطة هتملى المكان كمان شوية. وفعلا لما بتوصل ستايلز بيطلع مايك علشان يطارد ريك وبيفضل يجري وراه من مبنى للتاني لحد ما بيقدر مايك انه يوقفه وخلاص هيقبض عليه. لكن فجأة اتباع ريك بيوصلوا بالعربية وبيفضلوا يضربوا النار ناحية مايك اللي بيستخبى على طول، وبيركب ريك العربية معاهم وبيمشي من غير ما يحصل له حاجة. في الوقت ده في بيت ابو ريك واللي اسمه جاك بيكون زعيم من زعماء الممنوعات واقف معاه واسمه فرانك علشان يطمن على ريك، لانه بقاله اسبوعين بيدور على مراته ومحدش يعرف مكانه، خصوصا ان ريك شغال معاهم في تجارة الممنوعات ويعرف معلومات كتير عن فرانك والتجارة بتاعته. وبيكون في شرطي مرتشي اسمه دوج شغال لصالح جاك، وبيجي مساعد جاك علشان يديله التليفون ويعرفه انه ريك. اما مايك وشريكه فبيدخلوا للتاجر اللي مسكوه وبيسألوه عن ريك، فبيستغرب التاجر وبيطلب منهم يدوروا على الكمبيوتر، لكن مايك بيأكد له ان ريك شبح ومفيش اي بيانات ليه في اي مكان. ساعتها التاجر بيعرفهم ان ريك هو افضل هاكر شافه في حياته، وده يوضح هم ليه مش لاقيين اي بيانات ليه عندهم. وبيعرض على مايك انه يقول له المكان اللي ريك هيروحه، خصوصا انه يعرف معلومات كتير عن تجار الممنوعات وممكن يفيدهم. بس الكلام ده مقابل صفقة مايك يعملها مع تاجر علشان يخرج من هنا. في الوقت ده بيبقى ريك قاعد يجيب تاريخ مايك بالكامل قدامه على الشاشة، ولما بيخترق الجهاز بتاعه بيلاقي مشغل فيديو ليه وهو ومراته الحامل، وبيعرف بعدها ان تم الاعتداء عليها وقتلها قبل كده هي والطفل اللي كان في بطنها. وبيبص بعدها على فيديو عيد ميلاد ابنه اللي ما قدرش يحضره بسبب انشغاله، وجاك تكفل بكل حاجة. والتاجر لما بيخرج من السجن بيتواصل مع جاك وبيأكد له انه ما قالش اي حاجة للشرطة عن عملياتهم، لكن جاك بيبقى حريص جدا وبيخلي الراجل بتاعه يخلص عليه علشان يبقوا في امان اكتر. وبيطلب جاك من المساعد بتاعه يدور على ريك ويرجعه على البيت، وبيتصل هو على فرانك اللي بيكون متضايق جدا لان التاجر اللي مات ده كان احد رجاله، وبيهدد فرانك ان الوضع لو زاد عن حده هيضطر يتدخل وساعتها مش هيحصل كويس، وبيقفل السكة. وفي الليل مايك بيروح عند نادي ليلي معين التاجر قال له ان ريك هيروح عليه، وبيفضل مستني لحد ما بيظهر ريك ومعاه واحدة كمان، وبيخلصوا على واحد من الحراس وبيهددوا التاني. وبيعترف الراجل انه كان بينقل مرات ريك لصالح فرانك، وهنا الشرطة بتدخل عليهم وبيقبضوا على ريك بسهولة. وبيبدأ مايك يحقق مع ريك اللي كان المحامين بتوعه مانعين ان اي حد يتكلم معاه، لكن ريك الذكي كان عنده صفقة ما تتفوتش لمايك، وبيأكد لمايك ان فرانك عرض $500,000 على راسه، وهو خايف اثناء نقله للسجن يتعرض للقتل، وعلشان كده بيطلب من مايك انه يأمنه. هو هيقول له على اسماء ال3 اشخاص والبنت اللي كانت معاهم اللي قتلوا مراته. مايك ساعتها بيتعصب جدا وبيفهم ان ريك كان بيتجسس عليه وعارف عنه كل حاجة. وفي بيت جاك بيوصل جون ابن فرانك علشان يتكلم معاه، وبيأكد له ان في كذا مكان تبع ابوه تم السيطرة عليهم من الشرطة، وبيعرفه ان فرانك دلوقتي متأكد ان ريك هو اللي بيبلغ الشرطة عن الاماكن دي. ولما بيحاول جاك ينفي الكلام ده بيضايق جون جدا وبيبلغوا ان ريك كان بيبعت صور لفرانك بتأكد كل اللي قاله. فبيفهم جاك ان مفيش حل تاني وفرانك خلاص ناوي يقتل ريك مهما حصل. وفي بيت مايك بيتفاجئ برسائل على الكمبيوتر بتاعه من ريك بيسأله اذا كان فكر ولا لا. ريك هاكر خطير جدا وقدر حتى وهو في السجن بمساعدة اعوانه يبعت الرسائل دي لمايك، وبسبب كده بيوافق مايك على طلبه وبيسافر هو وشريكه معاه مخصوص علشان يرجعوه يتحاكم في الولاية بتاعته. واول ما بيدخلوا القسم
بيطلب ريك انه يدخل الحمام، فبيروح الشريك معاه، لكن فجأة الحمام كله بينفجر وبيظهر المساعد بتاع جاك اللي بيهرب ريك، وبيدخل في قتال شرس جدا مع شريك مايك، وبينجح في النهاية انه يضرب النار عليه ويقتله وبيهرب من الممر اللي كان في ظهر الحمام. ولما بيدخل مايك يشوف اللي حصل وبيلاقي جثة صاحبه بيتضايق جدا، وبيحاول هو والشرطية زوي المسؤولة في المدينة انه يجري ورا ريك، لكن للأسف بيفشل. ساعتها بيقابله دوج اللي بيأكد له ان ريك مطلوب هنا كتير، واكيد بكرة ولا بعده هيلاقوه ميت في اي مكان، وبينصح مايك انه يرجع لبلده من تاني. بس وهو خارج بيلاقي شريف في المدينة بيأكد له انه هيقبض على ريك في اسرع وقت، فبيطلب مايك منه انه يفضل موجود لحد ما القضية تخلص، وبيوافق. وبيعرفوا ان زوي هتبقى حلقة الوصل بينهم لانها تعرف كتير عن المدينة وهتفضل مع مايك. في الوقت ده بيتم خطف ريك في احدى المصانع القديمة، وبسبب ان مطلوب على راسه مبلغ كبير ما بيكونش عارف مين اللي خطفه ولا اذا كانوا تبع ابوه ولا لا، خصوصا ان محدش فيهم بيتكلم معاه خالص. وفي الليل بيتصل مايك على واحدة من اللي شغالين معاه وبيعرفها انه هيتأخر شوية لحد ما يحل القضية دي، ولما بتعرف بموت شريكه بتطلب منه يبذل كل جهده انه يقفل القضية علشان ما يكونش مات على الفاضي. وفي اليوم التالي بيلاقي زوي واقفة قدام البيت مستنياه علشان يبدأوا التحقيقات، وبيقعدوا في مطعم معين، وفي واحد من المخبرين بتوع زوي اللي جاية تسأله عن ريك، فبيعرفها ان السعر على راسه وصل ل1,000,000 والناس كلها بتدور عليه دلوقتي. ولما بيقترح مايك انهم يروحوا لجاك ابوه ويسألوه، بتأكد له زوي ان ده مش سهل ومحتاجين الشرف معاهم علشان يعملوا كده. بس جاك كان عنده من المشاكل ما يكفي، خصوصا ان فرانك بيتصل عليه وبيبلغه ان في مكان من المخازن بتوعه تهاجم عليه، ودي المرة ال5 في الاسبوع ده. وده بيأكد له اكتر ان ريك هو اللي بيبلغ عنه، رغم محاولات جاك في انه يحل الموضوع، الا ان فرانك بيأكد له ان الاوان فات على حل اي حاجة وبيقفل السكة في وشه. وساعتها فرانك بيجيب ابنه جون وبيهدده بقتل صديقه المقرب لو ما قدرش انه يلاقي ريك في اسرع وقت. وبيوصل الشرف واللي معاه لبيت جاك وبيسألوه عن مكان ريك، لكن جاك بيأكد لهم انه ما يعرفش مكانه، وبيطلب منهم يتواصلوا مع المحامين لو عندهم حاجة عايزين يقولوها، وبيدخل البيت. فبيروح مايك وزوي لستايلز اللي قدرت تخترق كاميرا المراقبة وشافت ان دوج متورط في موضوع ريك، فبتعرفهم زوي ان دوج بيقعد في حانة معينة وهيروحوا يشوفوا يقدروا يوصلوا لايه. وستايلز بتكون مجهزة المايك حقنة في جهاز تتبع علشان يحقنها في دوج ويعرف عن طريقه مكان ريك. وفعلا بالليل بيروح مايك وزوي للحانة وبيرقصوا شوية، بس دوج اول ما بيشوفهم بيكون متضايق لان بيتضح ان زوي مراته القديمة، واول ما بيغلط في زوي بيتعصب مايك وبينزل عليه ضرب لحد ما بيحقنه بجهاز التتبع. وبيكون الشرف موجود وبيطلب من زوي تخرج مايك من المكان لانهم مش عايزين مشاكل. ولما بيخرجوا بتحاول زوي تفهمه ان دوج ما يعرفش مكان ريك، لكن مايك بيتضايق وبيفكر انها بتقول كده علشان كان جوزها السابق، فبتتعصب زوي وبتكون عايزة تسيبه وتمشي، لكنها بتغير رأيها. في الوقت ده بيكون المجنون جون دخل على بيت واحد وقتل كل عيلته بالأطفال وقاعد يعذبه علشان يقول على مكان ريك، لدرجة انه بيخرم عين الراجل وهو برضه ما يعرفش حاجة. وفي صباح اليوم التالي بيقرر جاك يتصل بالراجل اللي خطف ريك علشان نفهم ان جاك هو اللي عمل كده علشان يحمي ريك من اللي عايزين يقتلوه. وبيتواصل مع ريك بنفسه وبيعرفه انه ما بقاش ينفع يرجع البيت خلاص، وان في عربية مستنياه وفيها فلوس وجواز سفر يقدر ياخدها ويهرب لأي مكان في العالم. وبيأكد له جاك انه هياخد باله من ابنه كويس وهيحميه من كل اللي بيحصل. لكن فجأة وهم بيتكلموا الراجل اللي خاطف ريك بيتضرب طلقة وبيقع ميت على الأرض. وده كان إعلان وصول جون اللي نجح انه يطلع من الراجل اللي كان بيعذبه اسم المكان اللي فيه ريك. وبيقعد جون قدام ريك وبيعرفه انه ابوه هيدفن جسمه بالكامل في الارض ويفجر راسه بسبب اللي عمله. اما مايك فبيجمع الشرف وباقي الشرطة علشان يعرفهم ان ريك كان بيتواصل معاه الكترونيا وبلغه باسماء العديد من الاماكن اللي ممكن يبقى موجود فيها. وبالفعل بيهجموا على اول مكان واللي بيكون فيه عصابة وبيمسكوا شحنة ممنوعات كبيرة جدا في نفس الوقت اللي بتبدأ فيه الحفلة بالنسبة لجون، خصوصا انه علق ريك وبدأ يعذب فيه تحت انظار الكاميرا علشان يوري الفيديو لابوه فرانك. لكن ريك بينجح انه يفك نفسه وبيضرب جون يوقعه على الارض، وبيخطف من الراجل التاني السكينة وبينزل عليه طعن لحد ما بيقتله تماما. وبيوصل لزوي خبر ان في مشكلة في البيت عندها، ولما بتروح بتلاقي ابوها حد قطع لسانه وقتله بطريقة وحشة جدا. وبيقدر ريك انه يخرج من المكان وهو مصاب وبيقاتل كل اللي بيجي في طريقه
وبيخلص عليه، لكنه بيرجع تاني لجون وبيحط قدامه قنبلة وبيكون ناوي على الشر. في الوقت ده بيتم الهجوم على ستايلز مساعدة مايك عن طريق المساعد بتاع جاك وبيفجر البيت بالكامل بيها. أما ريك فبيطلع أخيرا يلاقي العربية اللي قال عليها أبوه بيركبها وبيبدأ يتحرك. ولما بتوصل جوي ومايك لبيت دوج لأن ستايلز قبل ما تموت بلغت مايك إن دوج هو اللي هجم على بيت زوي وقتل أبوها، فجأة بيلاقوا دوج قدامهم وبيضرب النار على مايك ومن بعده على زوي. لكن مايك بيقدر إنه يتحرك بسرعة كبيرة جدا لحد ما بيقفوا الاتنين قدام بعض في قتال دموي جدا، وبيكون دوج خلاص هيخلص على مايك، لكن زوي بتتدخل في آخر لحظة وبتديله طلقة في كتفه علشان يسيب المكان ويطلع يجري. أما فرانك فبيتصدم لما بيشوف البث المباشر بتاع ابنه واللي بيكون فيه جون مربوط ومتعلق بطريقة قاسية جدا، فبيتحرك فرانك والمساعد بتاعه على المكان في أسرع وقت. وأثناء هروب دوج بيلاقي ريك في العربية ومش قادر يكمل بسبب الإصابة، فبياخده معاه وبيتصل على جاك يعرفه اللي حصل ويأكد له إنه هيجيبه ويجي على البيت دلوقتي. أما مساعد جاك فبيقرر إنه يخونه وبيتواصل مع فرانك وبيعرفه اللي بيحصل، فبيطلب منه فرانك إنه يقتل جاك وهيديله الضعف اللي بياخده منه وبيوافق. في الوقت ده بيكون دوج وصل للبيت ومعاه ريك، ومايك هو كمان بيتحرك على هناك لأن بيت جاك كان موجود في القايمة اللي بعتها له ريك. وبيأكد ريك لجاك إنه عرف اللي حصل لمراته من جون، فبيتعصب جاك وبيبلغ ريك إن مراته كانت هتخونهم وعملت صفقة مع الشرطة، ودوج هو اللي أنقذ الموقف في آخر لحظة وقتلها. ولما بيوصل فرانك المكان جون وبينزله من الحبل بيلاقيه عمال يطلب منه يهرب بسرعة، وهنا بيلاحظوا إنهم سحبوا فتيل قنبلة والمكان كله بينفجر بيهم علشان يموتوا للأبد. وريك بيكون متعصب بسبب إنهم قتلوا مراته وهو كان بيحبها وبيبص لدوج في توعد. وفجأة المساعد بيضرب النار على الشواية وبينجح إنه يصيب جاك في كتفه برصاصة. مايك بيبقى دخل المكان وبيهجم عليه بمنتهى القوة، وبيدخل الاتنين في قتال عنيف لحد ما بتوصل زوي وبترفع السلاح على المساعد، وبيجري ريك ورا دوج وبيديله طلقة في كتفه علشان يوقفه قبل ما يهرب. وبيشوف جاك وهو راكب العربية وبينزف، وبيأكد له جاك إن مراته كانت بتخاف منهم وعلشان كده بلغت عنهم وعملت صفقة مع الشرطة، وبياخد بعضه وبيمشي من المكان. وزوي بتفاجئ مايك إنهم هددوها بقتل عيلتها وعلشان كده بترفع السلاح على مايك، لكنها بترفض تقتله. وبيوصل الشرف وبيقتل المساعد علشان يقفل كل حاجة. ولما بيفوق جون بيلاقي نفسه جسمه مدفون في حفرة وقدامه مرات ريك اللي قتلها، وبيفضل جون يتوسل له إنه ما يموتوش بالطريقة البشعة دي وهو هيعمل له أي حاجة، لكن ريك بيبقى مقرر خلاص وبيحط جردل على راس جون وبيبدأ يغطي الحفرة بالتراب علشان يموت بالبطيء. وبيجري بعدها على ابنه اللي كان في الملاهي والشرف بيشوفه، فبيطلب منه يمشي من البلد وما يرجعش نهائي. فبيوافق ريك وبياخد ابنه والمساعدة بتاعته وبيتحركوا. وبعد فترة بيوصل لمايك مكالمة بمكان ريك علشان يكمل اتفاقه معاه ويدله على الناس اللي قتلوا مراته. وبكده بينتهي فيلمنا النهاردة يا أسطورة. ما تنساش تدعمنا بلايك وتكتب لنا رأيك في كومنت علشان توصلك كل ملخصات HD أكشن.